السلام عليكم، كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كي دايرين؟ بخير؟ كي دايرين مع الصحة؟ ايوا البنات، يا الله معايا العرويه الباديه. المهم هذه هي الخرجات بالجعد، هذه هي الخرجات بالجعد اللي تدي، المهم الطريق اللي تدي الخنيفره والكافنسور، هذه هي الطريق. المهم البنات، يا الله معايا، واحد البرد كان في هذاك العشيه، واحد البرد عرفتي، واحد السم راه ما تقديش تخرجوا. حنا ما مشيناش بكري، راه شوف راه الشمس راه قريبه تغرب، قريب يوضل المغرب. المهم راه خرجنا بالجعد ودنا المغرب، ما مشيناش بكري وبراد الحال النيت. ايوا على برد يا البنات وعلى سمر تبارك الله وصلى على النبي. تقولي ما كنتش انا هذاك البرد، هذاك البرد راه ما كانش في الدار، راه حتى خرجنا في العشية عاد باش لقينا البرد. ما كنتش انا داك البرد راه ما نخرجش فيه، عرفتي راه ما كاينش اللي غيتفوت مع دارو الصراحة. البرد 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 البرد، واحد البرد سبحان الله، واحد البرد بارد بزاف، ماشي فيه شي شوية سخونيه ولا، راه الحك جامدة، راه لحقنا جامدين بالبرد. ايوا معليش، المهم دوزنا سويعه زوينة الحمد لله. المهم دوزنا سويعه زوينة الحمد لله يا ربي. صافي هنا غادي تسالي هاد اللقطة هادي ديال الخرجات بالجعد. هنا شوف، هنا راه طاح الظلام، هاد البلاصة هادي راه طاح الظلام، ولا ما تيبانش ليا، ما تبقاش فين يبان ليا فين نصور، كاين الظلمة في جناب هكا، جناب الشانطي. ايوا هنا البنات صافي وصلنا للدار ديال الوالدية. هنا راه تسابقت انا ومرت خويا، ولكن سبقاتني، ولكن قلت لها راه ما تشربي اتاي حتى نجي، راه واخا تسبقيني راه ما يعطيوكش اتاي حتى نجي. هنا راه مصنا موجدين معمرين اتاي. المهم داكشي اللي جاب الله، غنشربو كويس ديال اتاي. المهم داكشي متابع، شربنا اتاي وتعشينا. المهم حيت البرد ما كاين لا فين تخرجي لا فين لا والو، كاين البرد بزاف برا، حنا جامدين. ايوا هنا عيالات خوتي موجدين الخبز ديال الفران، موجدين كيكة، موجدين الحرشه، موجدين اتاي. المهم سبقنا كويس ديال اتاي هو الاول، سخون في الصراحة، سخون نيت. دابا نعطيوني غير كويس ديال اتاي تسخن ايدي ونسخن، راه البرد. ايوا اللهم ديما نعمه وحفظ من الزوال يا ربي. المهم الواحد تيفرح بضيفانو بداكشي اللي جاب الله في الصراحة. هنايا داروا الشوا، داروا حنا تنديروا داك تنقولوا ليه حنا تماك في الشلوح تنقولوا ليه حريش. المهم تيشدو تيطيبوه فوق واحد العود بحال هكا تيرويوه. المهم في المنطقة ديال بالجع تيقولوا ليه جبان، وحنايا في المنطقة ديال الشلوح تيقولوا ليه الحريش، تيصايبوا الوالد. هنا حطوا المرقه، المهم مريقه عادية باللحم وخيزو والبطاطا، المهم مريقه ديال البرد. اللهم ديما نعمه وحفظ من الزوال يا ربي. المهم قلت لهم هذا راه على الليل، على اللي كان. ايوا جابوا هنا ال dessert. ايوا المهم البنات، المهم شاركت معكم داكشي اللي المهم باش تعشينا وباش شربنا اتاي. اللهم ديما نعمه وحفظ من الزوال يا ربي.